قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن الحارث بن هشام رضي الله تعالى عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. أيضا إضافة إلى ما سبق، ارتباط هذا الحديث، حديث إنما الأعمال بالنيات، ارتباط هذا الحديث بكتاب بدء الوحي. لما كان مقصود الوحي بيان الأعمال التي يتقرب بها إلى الله ويطلب بها ثوابه سبحانه وتعالى، صدر رحمه الله تعالى بحديث إنما الأعمال، صدر بحديث إنما الأعمال، لأن مقصود الوحي بيان الأعمال، فصدر بحديث الأعمال بالنيات، مبينا بذلك أن هذه الأعمال التي جاء بها الوحي المنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما تكون معتبرة بنياتها. ثم أورد رحمه الله حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن الحارث ابن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشد علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا، صلوات الله وسلامه عليه. هذا في بيان كيفية نزول الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل في كيفية اتيان الملك. وفي سورة الشورى في أواخرها قال الله سبحانه وتعالى: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. هذه الآية جمعت أنواع الوحي ومراتبه. والأول في هذه الآية في قوله إلا وحيا، في قوله إلا وحيا، والمراد بذلك ما يلقيه في قلب النبي، وألحق بذلكم أهل العلم أيضا ما يكون في المنام، ورؤيا الأنبياء حق. فهذا النوع الأول إلا وحيا. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب، أي أن يسمع كلام الله من الله سبحانه وتعالى بدون واسطة، لكن من وراء حجاب، مثل ما حصل لنبينا عليه الصلاة والسلام عندما عرج به إلى السماء، ومثل أيضا ما حصل لموسى عليه السلام كليم الرحمن، فهذا سماع لكلام الله من الله بدون واسطة من وراء حجاب. فهذا النوع الثاني. النوع الثالث إرسال الملك أو يرسل رسولا، والمراد بالرسول أي الرسول الملكي، وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك. فهذا النوع الثالث. وحديث عائشة أن الحارث بن هشام سأل الرسول عليه الصلاة والسلام قال: كيف يأتيك الوحي؟
المراد هنا هو النوع الثالث مما جاء في هذه الآية الكريمة. السؤال عن النوع الثالث مما جاء في هذه الآية الكريمة هو مجيء الملك بالوحي. مجيء الملك بالوحي، لأن الوحي إما أن يكون إلهام أو بالسماع من الله مباشرة أو بإرسال الرسول الذي هو الملك. فالحارث بن هشام رضي الله عنه سأل النبي عليه الصلاة والسلام: كيف يأتيك الوحي؟ كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس. أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس، أي أن الملك يأتي إلى النبي عليه الصلاة والسلام، يأتي إلى النبي عليه الصلاة والسلام ولا يراه، ويأتيه مثل ما جاء في الحديث مثل صلصلة الجرس، وهو أشده عليه، يعني أشد ما يكون في نزول الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم هذه الحالة. قال: فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال. وقد وعيت عنه ما قال. ومعنى يفصم أي يقلع، يقلع عني أو يرفع عني، فأعي عنه ما قال. إذن هو لا يكون يسمع الخطاب السماع المعتاد مثل ما سيأتي في الحالة الثالثة، وإنما يأتيه مثل صلصلة الجرس، يأتيه مثل صلصلة الجرس، وهو أشده عليه صلوات الله وسلامه عليه. قال: وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا، مثل حديث جبريل لما جاء بصورة أعرابي. وفي ذلك المجلس الصحابة سمعوا أجوبة جبريل للنبي عليه الصلاة والسلام. فأحيانا يأتي لي الملك قال رجلا فيكلمني فأعي ما يقول، فأعي ما يقول. إذن هذه حالة. وأيضا حالة ثالثة وهي رؤية النبي عليه الصلاة والسلام لجبريل على صورته الحقيقية، على صورته الحقيقية، وله 600 جناح، ويسمع منه في تلك الحال. قال: ولقد رأيته، تقول عائشة: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه أي يقلع عنه، وإن جبينه لا يتفصد عرقا. الفصد القطع، عندما يقطع العرق، يفصد أي يقطع العرق فينزف، يصب الدم منه، فشبهت جبينه بالعرق المفصود من شدة تصبب العرق من جبينه في اليوم الشاتي شديد البرد. وهذا يبين شدته على النبي صلوات الله وسلامه عليه. ثم مضى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في ذكر أحاديث أخرى تتعلق بهذا الباب، نرجع الحديث عنها إلى لقائنا القادم بإذن الله سبحانه وتعالى. والدرس سيكون بإذن الله في كل يوم، قد أستثني يوما أخبركم فيه فيما بعد، لكن الأصل أن الدرس يستمر كل يوم بإذن الله. نسأل الله عز وجل لنا جميعا التوفيق والسداد والعلم النافع والعمل الصالح، وأن يوفقنا لكل خير، وأن يصلح لنا جميعا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن يصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأن يصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح ذات بيننا
وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.